ما ادري من فين طلع لها الجامعة هذا، ما ادري من فين طلع لها اختبار فجأة. طيب قولي عندي حصة. هاني قوم عندي اختبار في الجامعة. لا قاعدة تذاكري كمان. ها؟ انت اي مادة طلعت هذه فجأة؟ ها؟ لكن الحين سنة ما شفتك تروح الجامعة. انت ايش بك انت فجأة تقولي عندي اختبار؟ عشانك ما انت داري عني، هذا دليل على انك انت زوج غير صالح. تجيب الكلام لنفسك بس صح؟ ليش تقولي عندي الله يوفقك ان شاء الله يا قلبي واشوفك دكتورة. كيف كذا؟ ليش ايش تخصصك انت؟ حلو. لا ماني داري ماني داري صراحة ماني عارف انت ايش كمان. لا عارف يا هبلة، انت تخصصك رياضيات. بس والله رياضيات. لا تحلف غيرت. هذا ايش قصدك الجامعة اي دي؟ غيرت. انت دحين فيها 15 جامعة، هذه اي جامعة بسرعة؟ بسرعة انت اي قسم؟ رياضيات. شايفين؟ الله يوفقك ان شاء الله، اشوفك احسن رياضيات في العالم. كيف كذا؟ مشي يا عنود مشي. كل مرة اجيبها الجامعة زي كذا تضيعن. تعال يلا اركب يا شيخ. جبتي لي الجنان يا عنود، جبتي لي الجنان. بشري. صفر. ايه؟ امشي. ايش صفر؟ ايش فيه؟ شمس. بشري كيف الاختبار؟ مرة حلو. ايه؟ يعني ان شاء الله فول مارك ان شاء الله. ترى قالوا تسري ابغى ادوقك حاجه صدقيني راح تدعي لي، صدقيني حتقولي لي حقيقي الوجبه هذه مره طعمه. انا جربتها يا جماعه الخير من عند الطازج، خلاص كلنا نعرف الطازج خلاص وغني عن التعريف، لكن في وجبه جديده منزلينها يا عنود انا جربتها وبكل امانه مرتين جربتها. لا بدونك جربتها الصراحه، لكن دحين واليوم باذن الله حجربها معاكي وابغاك تديني رايك بكل صراحه. يا بنتي اذا ما عجبتك انا اراهن عليها اصلا. يلا بينا خلينا نجرب. اول مره يا جماعه الخير اخش المطبخ حق الطازج واشوف العيش هذا اللي كلنا لما ندوق نقول يا سلام كيف بيطلع كده منفوش وكيف بيطلع مره طعم. شوفي كيف بيتنفش في الفرن ما شاء الله تبارك الله. شايفين كيف بيتنفش يا جماعه الخير؟ السلام. اسمعي انت دائما لما بتاكلي من الطازج بتحبي الفروج يكون سبايسي ولا عادي؟ سبايسي انت ها؟ طيب هاي تعالي اوريكي حاجه، اوريكي كيف بيشووا الفروج. شوفي يا جماعه الخير، شايفين الشوي بيكون على الفحم. يا سلام والله حقيقي. شايفين حقيقي الريحه هنا خيال لا احكي لكم. ما شاء الله تبارك الله. يا الله مين فينا يا جماعة الخير ما يحب الطازج؟ مين فينا؟ السلام لا شيء يقول على ذا الكريش. بسم الله. تقرمش في قلبك شايف؟ ترى مو هذا التحدي ها؟ لسه اللي حاخذ رأيك فيه بعد شوية دحين حيطلع. تقولي لي رأيك بكل صراحة صدقيني شيء مرة راح يعجبك بإذن الله. وصل يا عنود، وصل. هذا الحين ادوقك صدقيني.
عباره عن ايش؟ ابغاك تدوقيه وانت من جوا قولي لي عباره عن ايش بعد ما تدوقيه. اسمع لا اقسميه بالنص، اقسميه بالنص. ايوه استنى من النص. اول شيء شوفي ايش في جوا. بالله ما قد دقتي؟ لا وربي ما اكلته. ايوه والله انت شايفه لو انت شايفه هاي دوقي. في دجاج وبطاطس واشياء اللي انت تبيه. بالله بكل امانه الدينار. بشري. سيبني اكل. سيبني اكل. بالله ايش رايك؟ بالله جديد واكلته مرتين. ولا جيت قلت لي بالغلط؟ والله عادي انت ايش ما اسوي لك؟ انت اقول لك على اشياء طعمه وما تيجي تجربي معايا، لكن بعد كذا اي شيء اقول لك عليه طعم تيجي تجربي معايا، فاهم ولا لا؟ بالله كيف؟ بكل امانه وبصراحه. شو جبنه؟ شو تلغوصي انت. انا احب اللغوصه. طيب يلا كيف؟ شو والله هذه انا اللي هاي والله شهيتيني صراحه. بسم الله. ترى حاكل من حكتك واحد يعني اكثر. هاي صراحه وربي يا هاني الخلطه مره طعمه. حط جبنه، حط شويه توم. للي لين دحين ما جرب الكريسبي رول يا جماعه الخير، حقيقي شيء خرافي، شيء خرافي والله خرافي. ايوه هذه طريقه عنود قبل شويه اخترعتها. الجبنه كذا شايفين؟ السلام. الثوم الحار عشان عنود. انا اساعدك انا. بسم الله. شوفوا يا جماعة الخير، جوا بطاطس على دجاج على صوصات. دوبك باقي جد. انا خلصت حبيبي. خلصت ما شاء الله بالعافية. ابغاكم تجربوا يا جماعة الخير الطريقة هذه. اذا جيتوا تجربوها. شوف البطاطس ده تعكسوه زي كذا، خلاص تشيلوا الثوم تغرب غرف، خلاص. شوف جيب البروست تحط. شايف هذه انا اكلتها يا ودي. اذا ما دعيت لي انا ما اعرف شيء. بسم الله. ايش في طالب شيء زي كذا؟ انا بجوع. بسم الله. بالعافيه ما شاء الله. غمس الدجاج لن ينسانا الله. خلينا نسوي نفس الحركة بس على الفروج. نجيب البطاطس نعكسه عشان يصير زي الملعقة بدك تغرف، بس هذه المرة توم حار يا حبيبي. الله ترى في مجال انك تبوس كمان، بس مو مع زوجتك، ما ينفع. بتطالع فيك بنظرة غريبة الصراحة. بسم الله. لن ينسانا الله. ببساطة. الله يا انا هنا قدامك كنت تعبت جربي الحركة بالله جربيها. اجربها. اكلت فود كلها ما شاء الله بالعافية. بالله جربيها. مقلي مشوي هات. جربيها دقيقة. جربي الحركة بسرعة زي ما هي بسرعة. من أكثر الأشياء اللي أحبها في الطازج من زمان، من وأنا صغير حقيقي، البسبوسة هذه أحسها تربت معايا. والله يا جماعة الخير يعني من وأنا صغير دائما لما أروح الطازج مع أبوي، كنت مع أمي، مع أي أحد لازم أطلب البسبوسة دي. ترى نفس الطعم نفس كل شيء من زمان، أحسها أصلا من يوم ما أذوقها كده تذكرني بأيام طفولتي. حقيقي يا جماعة الخير ما أتغير طعمها، ما شاء الله عليهم ما شاء الله. يعني حقيقة الطازج وربي مرة شكرا. يا أخي موزونة والله موزونة. أنا خلصت أكل يا جماعة الخير ولين حليت خلاص، لكن اتصلت علي أختي تقول لي بأمانتك يا هاني إنك تذوق صوص هاني ماستر عندهم خرافي جديد عندهم. شوف هذا الصوص
انا بامانه ما جربته الصراحه يعني، لكن حجربه دحين. ترى والله يا جماعه الخير ما بكذب عليكم، ترى والله اختي اتصلت علي شافتني ما صورته وهتحسبني ما دقته، وانا حقيقه ما دقته، بدوقه معاكم. بسم الله. السلام. اللهم لك الحمد، حقيقي يعني اكل ممتع جدا، واكل مره طعم نظيف. ايش بك انسدحتي؟ انا جالسه تخمه ما شاء تخمه؟ الله اكلت من قلبي. بالعافيه قلبي. بس بامانه ايش رايك في الكريسبي رول؟ اقول لك انا لا. خلاص ما شاء لا في الكريسبي رول مو في الطازج يعني. في الكريسبي رول والله مره طيب، ما توقعته كذا والله بالصوص حقي اللي انا خرفته. لا في عاد ما يحتاج اقول لكم، هي تفرع ما شاء الله، فروع الطازج مره كثير. شوفوا لكم اقرب فرع لكم وروحوا جربوا الكريسبي رول، مره طعم يا جماعه الخير. البطاطس ايش كان يسوي نط؟ قاعد طقطق علي لاني قبل شوي قلت انه الاكل كان مره ممتع. تقول لي تقول لي تقول ترقص جوا ولا ايش مع الفخذ ده؟ الفراش كذا كان يسوي لك. الله دمه خفيف. دمي زي البق. اليوم شكلها طقطق على الاكل كان ممتع. لا كان ممتع يعني، كنت مستمتع وانا اكل يعني. ايوه قول انا كنت مستمتع وانا اكل، مو الاكل ممتع. ممتع مستمتع هي واحده. لا في فرق. كيف الدجاجه كانت ترقص؟ عمو عشان خبصت اليوم فما راح اتمرن، مستحيل حتمرن ولا كيف مزون؟ اكيد اكيد مزون. ما شاء الله يا مزون. في تحسن ما شاء الله. ما شاء الله. في تحسن ولا ما في؟ لا ما شاء الله موجود. ما شاء الله موجود. ما شاء الله. كيف يا هاني سويت نفس حركتك. يلا ناكل. كمية سعادة. الله ما شاء الله الشمس مرة باردة ما شاء الله. كيف الشمس معاك؟ والله الصراحة حلوة. تشمس احنا طالعين جدة عشان نتشمس. ايش بك انت؟ الحين بسوي ديك البحر. باقي لي اخر اختبار. متى؟ الاسبوع الجاي ان شاء الله. تتخرجي؟ لا طبعا. وترسبي؟ بعد السنة. تروح ولا ما تروح؟ انا والله شمس وربي شمس. امانة مو عند البحر لازم يكون فيه هواء. ايوه شفت؟ في هواء يا قلبي، بس شمس حر. هذا الشمس هنا ما شاء الله في الظهر. البحر هي بسرعة. شوفي لو نزلنا البحر خلاص 5 دقائق قلتي صدقت ابو ابويا طشطشني راسي بنزلك. فين انزلك؟ نزلنا. بخليك تقعدي ترى والله العظيم ما حطلعك السيارة، ما في ظل هناك. لو حر الغداء علي، لو الجو حلو الغداء عليك. والله من جد؟ ايوه اساس انه ما عندنا اعلان غدا. سوقيها. الله على البحر. الله شوف قلت لك ما في شمس. والله يا مان الجو حلو. شوف والله الجو مرة حلو بس حر. والله الجو حلو ومو حر. والله حلو. اخي البحر بقول لك شيء، دام احنا في البحر. ايوه تحب اللي قد البحر؟ شايف البحر قديش كبير؟ طيب انا احبك اكبر منه اكثر منه. يا خليه اقسم بالله انك انبسطتي صح؟ لا حسيت في قلبك صح؟ لا ليش تحلف؟ لا من جدك ما هي حلوه يعني
لو ما طلع فيكي كذا سيبيه. صوتك انت عارفه ايش زي ايش؟ ايوه زي الغراب اللي عند البحر. قال لك شايف البحر فيه فيروز؟ لا تغني. ما اقدر. شجر اطلع فوق الشجر. الجو حلو. مع الغربان. الغراب ما يطلع شجر. الغراب ما يطلع شجر. اطلع فين؟ يا القلبي. هذا اللي كنا ندوب نقول يا سلام كيف بيطلع كده. شايفين كيف؟ هنا بتنشر الزجاجة. وربي أحس كمية حرارة. على بالي يوصل الأكل، أبغى كل واحد منكم يقول لي إيش أكتر شيء أحبه في الطازج. ايش تبي؟ شيل يدك، أبغى التوم. يا عنود مليان هنا، عنود مليان. أنا عارفة بس عشان مفتوح ما فيني حاجة. يعني الا هذه حقتي. لا يا جماعة شيل يدك. نفسك فيها؟ والله نفسي فيها الصراحة. بالعافية. شوفوا يا جماعة، أنا دوقني ده الكريسبي رول فظيع. شوفوا يجيكم زي كده. طبعا أنا ما حاكله بالطريقة اللي هم ياكلوها فيه كده، أنا لازم أسوي لغاويص معايا. حط جبنة، حط توم حار، ماني قادرة بيد واحدة. بسم الله. الخير تقدر تسويها ايش؟ على المشوي برضو. تعوج البطاطس، تشيل الثوم، تحطها يا حبيبي هنا. شوف هنا حطيتها هنا، صدقني تدعي لي. بسم الله. أنا ما أكل، أنا بس أجلس أتفرج عليك، صح؟ الإنسان الله. أنا بس حتفرج عليك وأمسك لك الجوال كده. أنا تربيت على الطازج. أبى آكل. اوه يا جماعة الخير. أبى آكل. كلنا نعرف الطازج، عشان كذا مبسوط. ليش؟ لأنك أنت بتشوف حاسس بطعم فمك، صح؟ لكن هذا إذا أنت ما جربته لازم تجربه. لا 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 لا، أنت حتاكل كل شيء وأنا قاعد أتفرج عليك ما شاء الله. شوف كيف ماسك الجوال. شو؟ بالله تروح اشوف سنابه كيف ماسك جوالي عشان بسوي ستاند. بالله تروح. استاهل وجهك. خرب على التصوير الأول، أخذ الفخدة الثانية بالعافية. اطلب لي والله مالي صلاح. طيب اطلب لك يا قلبي، والله اطلب. امسكي لو سمحتي الستاند. ايش؟ ايش قلت؟ عيد تاني. امسكي الستاند عنود، امسكي بالأدب. طيب حبيبي امسكي لي ستاند. الله أدب. ايوه حبيبي الله يسعدك ان شاء الله. بس ان شاء الله خلص تصوير ان شاء الله. بس خلص تصوير. قصدك تساعدني؟ بالله ما جيت في الوقت المناسب. مرة لا بالله عليك. يعني عادي ما فرقت جيتك. بسم الله. بس ما تدري قديش قهرتيني، اقسم بالله ودي اخرج اللقمه من حلقك. ورب الكعبه ورب الكعبه اني جيت سريع بمسك لك ابى اساعدك. بس يا سونيك. هذا الكلام يا سونيك انت. جرب البسبوسه اقول لك بس حبيبي. فين الدايت؟ فين الديكيت؟ فين الدايت؟ فين
والله يا جماعة أحلى شيء لما نعلن لحاجة إحنا عايشين معاها متربيين عليها، يعني من يوم ما إحنا صغار إحنا على الطازج حقيقي، فشيء مرة حلو. أنا قاعدة أعلن وأنا مبسوطة، يعني إنه إحنا قاعدين نعلن لشيء عايشين عليه. ما يحتاج أقول لكم الطازج فين لأنه موجود في كل مكان، فروحوا الأقرب فرع لكم وبالعافية. إيش بك؟ رب الكعبة دمي خفيف حبيبي هذا مو شيء جديد. يعني ما انا الستان طبعا لو تحركت او غير التصوير احط رفقت. عارف نفسك انت، ها عارف نفسك. وربي لو هزيت غير التصوير اشيلك ويدي متوترة. التوم. ما طاقتك اليوم. ايش معنى طايقك انقلي؟